مش هي، مش هي، واحدة من الدار الثاني جيرانهم. هي هي والله هي، أنا بعرفها مش عارفة هي. ليش يا رب أخذها مني؟ ليش أخذها مني يا الله؟ والله ما بقدر أعيش بدون يما يما يما. ليش يما يما؟ أمانة فرجوني إياها، فرجوني إياها، أمانة فرجوني إياها. شوف أحمد، حد يروح يشوف أحمد أخويا. ليش يا رب؟ شو ما عايشة بس أمي وأختي، ما لقيتش غيرهم. عشان كويسين راحوا، بس عشان كويسين يا رب. ما بقدرش أعيش بدونها يا رب. يا ريتك أخذتني معها. شهداء شهداء يا رب. بعرف انهم شهداء، ما اكتفوش، موتوا ستي وموتوا سيدي وموتوا عمتي واولادها وامي واختي. شهداء شهداء في الجنة. بعرف انهم شهداء بس انا مش قادرة، انا بيرحمونا ولا كان سوينا.